السلام بنات، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بغيت نبارطاجي معكم هاد الكريم ديال la peau sèche. هاد الكريم زوين بزاف البنات، بالنسبة للبنات اللي عندهم la peau ناشفه، فهاد الكريم زوين بزاف، كيدار le corps و le visage. زوين بزاف. تلقاو في ال parapharmacie، تقريبا الثمن ديالو 90 درهم في ال parapharmacie، ولا خديتوه من la pharmacie غادي تاخذوه ب 120 درهم. كيصلاح البشرة ديال الوجه وحتى le corps، يعني le visage، le corps. كيف مكتوب فيه crème émollient، يعني كريم اللي كي hydrater la peau. الا كانت عندنا ديك المشكل ديال القشرة اللي كتكون عندنا في البشرة ديالتنا، خصوصا في هذه الفترة ديال الشتاء كتكون عندنا هذا المشكل ديال البشرة كتكون كتقشر، فهاد الكريم زوين بزاف. و la tube ديالته كيف كتشوفوا معايا راه كبيره.